شوفوا الاجواء كيفاش دايرة تما. شوفوا الاجواء كنصوروا لكم، شوفوا الاجواء. هذا البنات شارع مقابل الصحراوي بمدينة الدار البيضاء كما كتشوفوا. تبارك الله الاجواء، موسم الخيول تبارك الله غزال تبارك الله. نشارككم هذه الفرحة لانها فرحه زوينة بالنسبة للصيف، اللي كيبغي يخرج كيبغي يخرج الوليدات منتزهات كلشي. ها انتم شوفوا. وكنقولوا الشكر كبير لرجال الشرطة ديالنا اللي قائمين بالواجب، النظام على حقه وطريقه، كنشكرهم بزاف من هذا المنبر. كنشكروا تحية كبيرة للشرطة ديالتنا قائمة بالواجب. ها انتم رجال الامن تبارك الله عليهم، الله يحفظهم لينا يا ربي. ها انتم كتشوفوا النظام ديال السيارات، النظام ديال الدراجات النارية، يعني النظام كله كاين. ها انتم كما كتشوفوا الشارع تبارك الله مزوهر، تبوريده اللي فيها اسبوع. انتم تبارك الله موجود فيها المأكولات، يعني اللي جا راه كيدور وكيشوف كلشي. كاين الناس ديال الطين كيعجبو داكشي ديال الطين، ها هو كاين. هانتوما الطين دابا الشفناج، يعني كاين كلشي، كاين كلشي تبارك الله. تبوريده بزاف الفرقة ديال الطوبات ديال القامره ديال الدكانه الميطره، وكاين حتى البنات حتى همايا. ها هي فرقه زوينة بالنسبة للبنات. هانتوما تبارك الله المدينة ديال الدار البيضاء مدينة سياحية تبارك الله، فيها ما يتشاف تبارك الله، منظم هذاك الشيء منظم. غنشوفوا المنصة الناس جالسين المنصة. الله الاضواء والنظام. شوفوا هادشي ديال الخيل راه زوين. عاد شوفوا تبارك الله جايين تبارك الله تبارك الله، الله يحفظهم يا ربي، الله يحفظهم. تبارك الله الانطلاقة. هذا هو الفيديو اللي قلت انني نسجل معكم. شوفوا تبارك الله رجال الامن ديالنا واقفين ومساندين النظام، الحمد لله على بلادنا.